السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بالجميع وتحية إليكم من جديد. برنامج اليوم هو برنامج مهم موجه خاصة إلى الإخوة والأخوات الذين لديهم تساؤل عن لم شمل الأزواج والخطيب والخطيبة إلى الولايات المتحدة الأمريكية. إذن هناك نقاط مهمة سوف نتطرق لها في البرنامج، ولا بأس إن استفدتم من البرنامج أن تقوموا بمشاركته مع الأصدقاء والأحبة، هذا كله لكي تعم الفائدة. ولا تنسوا أن تشتركوا في القناة. إذن سوف نوضح لكم لم الشمل المتعلق بالأزواج وكذلك الخطيب أو الخطيبة إلى الولايات المتحدة، وهذا سوف نوضحه لكم بالتفصيل. إذن بالنسبة للقانون لم الشمل من طرف الزوج لزوجته أو العكس، الزوجة لزوجها أو الخطيب لخطيبته أو الخطيبة لخطيبتها، بالطبع هنا نؤكد بأن التقديم أو هذه المعاملة تمر داخل الولايات المتحدة لجلب الأزواج أو الخطيب، وهذه المعاملة تتم لدى دوائر الهجرة بالولايات المتحدة، ويمر الملف المقدم بمراحل مهمة. أولا نقوم بتقديم الطلب لدى مكتب الهجرة والمواطنة كمرحلة أولى USS، عندما سوف تتم الأمور بخير ويوافق أي أن الموافقة والحمد لله تمت بنجاح في المرحلة الأولى، ينتقل الملف إلى مرحلة National Visa Center. أي المرحلة الأولى تقوم بإرسال الملف إلى Embassy National Visa Center، يعتبر كمرحلة ثانية، وهذا المكتب عمله وهو دراسة ومعالجة الملف بشكل نهائي، وهو الذي تتبعه المرحلة المهمة والأخيرة، وهي السفارة الأمريكية أو القنصلية الأمريكية خارج الولايات المتحدة الأمريكية. إذن هنا وضحنا لكم بأن المرحلتان المهمتان تتم في الولايات المتحدة عند تقديم الملف سواء من طرف الزوج أو الخطيب بأمريكا. هنا نؤكد بأن الخطيبة مثلا هي مقيمة خارج الولايات المتحدة، وكذلك الزوجة هي خارج الولايات المتحدة، فالمهاجر أو مثلا الأمريكي الأجنبي الذي هو بأمريكا هو الذي يشتغل على إجراءات تقديم الملف لدى دوائر الهجرة. وهنا نؤكد بأن الشخص المراد لم شمله إلى الولايات المتحدة هو المعني إن شاء الله بالمقابلة، وكذلك معني بإجراءات أخرى لازم الاشتغال عليها ما بعد إتمام دراسة ومعالجة الملف بالولايات المتحدة. وهنا نؤكد عندما يرسل الملف من المرحلة الثانية وتعتبر الأخيرة بالولايات المتحدة، هنا في هذه الحالة يرسل الملف إلى السفارة الأمريكية لأجل المناداة على الشخص المراد لم شمله إلى الولايات المتحدة. هنا نؤكد على نقطة مهمة إن شاء الله سوف نوضحها لكم لكي تتضح لكم الصورة أكثر وأكثر. إذن بعدما تستقبل السفارة الأمريكية ملف الشخص المعني بالموعد والمقابلة بتاريخها، هذه المرحلة تعتبر أو تعد مرحلة مهمة. يجب على المعني بالأمر أي بلم الشمل سواء زوجة أو زوج أو خطيبة أو خطيب أن يقوموا بإجراءات مهمة استباقية، من ضمنها جمع الوثائق المطلوبة منهم، ونؤكد لازم على الملف أن نجده مكتمل. وكذلك هناك إجراء استباقي آخر وهو ترجمة الوثائق وأخذ موعد مع الطبيب. كل هذه الإجراءات بالطبع هي قبل المقابلة بالسفارة الأمريكية. عندما يحدد موعد مقابلة الشخص المعني بالأمر، هذه الإجراءات هي التي لازم أن يشتغل عليها. بعد كل هذه الإجراءات المهمة والمقابلة بالسفارة الأمريكية، في حالة أنه المعني بالأمر سواء كان زوج أو زوجة أو خطيب أو خطيبة والحمد لله مرت الأمور بخير وسلام وتحصل على الفيزا، بالطبع هذا النوع من الفيز
سواء فيزا خطوبة أو فيزا زواج، سوف نجد الفرق بينهما. بالنسبة لفيزا الزواج تعتبر فيزا هجرة، أما فيزا خطوبة بين قوسين لازم على الخطيب أو الخطيبة إكمال يعني الزواج بالولايات المتحدة الأمريكية، وممكن للحاصل على هذه الفيز الدخول إلى أمريكا بشكل قانوني. هنا بالنسبة لفيزا زواج، عند الدخول إلى الولايات المتحدة الأمريكية ممكن للحاصل عليها إن شاء الله أن يتحصل على الجرين كارد والسوشيال. أما بالنسبة للفيزا الكاي 1 أي فيزا خطوبة، بالطبع هنا لازم على هذا الشخص سواء خطيب أو خطيبة أن يتمموا الزواج في ظرف 90 يوم قبل أن تتم أو نتجاوز 90 يوم بالولايات المتحدة. لازم على هذا الخطيب أو الخطيبة أن يتمموا الزواج في ظرف زمني بالطبع، والإقامة تظل مشروطة ريثما نتمم الزواج. في حالة أتممنا الزواج في أقل من 90 يوم فالأمور تمر مرور الكرام وإن شاء الله خير. فالمهاجر الذي دخل إلى الولايات المتحدة أو المهاجرة التي دخلت إلى الولايات المتحدة عن طريق فيزا الكيوان ممكن أنهم يتحصلوا على الإقامة الدائمة، يتحصلوا على الجرين كارد والسوشيال من بعد. وفي حالة أنهم لم يتمموا الزواج أي عن طريق فيزا الخطوبة بالولايات المتحدة، ممكن أن السلطات الأمريكية تقوم بترحيل الخطيب أو الخطيبة إلى الولايات المتحدة. هذا هو الفرق ما بين فيزا زواج وفيزا خطوبة بالطبع. وننتقل إلى التساؤل المهم عن المدة التي ممكن أن ينتظرها الزوج أو الخطيب المراد لم شملهم إلى الولايات المتحدة. إذن هنا نؤكد بالنسبة للفيزا خطوبة سابقا كانت المعاملة يعني لا تأخذ وقتا طويلا كمدة منتظرة، ولكن رغم مرور السنين وتطور قانون شؤون معاملة الهجرة إلى أمريكا، ففيزا خطوبة دائما تأخذ وقتا أقصر كمدة منتظرة، عكس فيزا زواج تأخذ وقتا أطول من فيزا خطوبة. بالنسبة لفيزا خطوبة حاليا تأخذ كمدة منتظرة ممكن أن تصل إلى سنة كأقصى حد، ممكن أقل بقليل. أما لم شمل عن طريق فيزا زواج قد تصل المدة المنتظرة إلى سنتين، ممكن فوق بقليل ممكن أقل على حسب ظروف الملف المقدم، هل هو مكتمل وهل تتوفر المؤهلات والشروط في المقدم مثلا لزوجته أو زوجة مثلا مقدمة لزوجها. إذن هنا نؤكد دائما المدة قد تقتصر على الوقت الذي هو محدد من طرف قانون الهجرة الأمريكي بالتحديد، ولكن هناك في بعض الحالات الاستثنائية ممكن المدة تزيد على حسب ظروف الملف وعلى حسب دراسته ومعالجته لدى يعني دوائر الهجرة بالولايات المتحدة الأمريكية. أتمنى أن تكون هذه النقاط واضحة. إذن بالنسبة لمقابلة الزوج أو الخطيب، يعني يوم الموعد والمقابلة بالسفارة الأمريكية، بالطبع لازم إرفاق يعني أوراق أو مستندات مهمة في الملف. عندما يرفق يعني معه المعني بالأمر ملفه يوم المقابلة مكتمل، يجب أن يضع في الحسبان بأنه لازم أنه يثبت العلاقة بين يعني زوجته التي هي مقدمة له أو مثلا خطيبته التي مقدمة له، أو العكس الزوج أو الخطيب الذي مقدم لزوجته أو الخطيب الذي مقدم لخطيبته خارج الولايات المتحدة. هنا بالطبع الوثائق التي ممكن أنها تطلب شهادة ميلاد، شهادة يعني الزواج، شهادة طلاق في حالة الطلاق، ملف الطبي، السجل العدلي أو حسن السير والسلوك، وهناك وثائق أخرى. وللتأكيد بالنسبة لظروف مقابلات التي تعنى بفيزا زواج من الأجنبي أو الأجنبية، سوف نجدها تأخذ وقتا أطول. وسوف يطرح التساؤل لماذا؟ لأنه الزواج من أجنبي أو أجنبية
بالطبع يأخذ وقتا ومدة أطول أمام ضابط الهجرة أو القنصل يوم الموعد والمقابلة. وهذا بالطبع لكي يتأكد ضابط الهجرة من سيرة يعني العلاقة التي تربط ما بين هذا الشخص، سواء عربي أو عربية، مقدم لهم من طرف أمريكان أجانب بالولايات المتحدة. وكذلك نفس الشيء فيما يتعلق بالخطيب أو الخطيبة، نفس النقطة التي وضحتها لكم قبل قليل عن ظروف المقابلة التي تخص الأزواج هي نفسها، أي أن المدة تطول كذلك للذين هم مقدم لهم من طرف الخطيب لخطيبته أو الخطيبة لخطيبها. وكذلك هؤلاء الخطيب أو الخطيبة سوف نجدهم مثلا يعني أجانب أمريكان أو مثلا أجانب لديهم الجنسية الأمريكية. هنا نؤكد بأن ضابط الهجرة دائما يأخذ بعين الاعتبار يعني العلاقة التي تربط ما بين الزوج وزوجته والخطيب وخطيبته، لكي يتأكدوا هل هذه العلاقة هي علاقة وطيدة، هل هي علاقة مصلحة، أم هي علاقة صادقة. حالة أنه اتضح بأن العلاقة والحمد لله بخير لا تطرح الشكوك في الملف، هنا ممكن للمعني بالأمر أن يتحصل على الفيزا بدون مشكل، سواء فيزا خطوبة أو فيزا زواج. أتمنى أن تكون كذلك هذه النقطة واضحة. ونؤكد كذلك على نقطة مهمة سوف يطرح فيها التساؤل بالنسبة للأزواج، سواء زوجة عربية أو زوج عربي قدموا لعربي أو عربية خارج الولايات المتحدة. هذا النوع من يعني المعاملات يوم الموعد والمقابلة لا يأخذ وقتا طويلا، بل وقتا أقصر، لأننا سوف نجد المقدم المهاجر بالولايات المتحدة عربي وقدم لعربية خارج الولايات المتحدة، سواء زوجة أو زوج. وهنا نؤكد كما وضحنا لكم قبل قليل دائما الزواج أو الخطوبة من الأجانب يعني بالولايات المتحدة المدة تطول يوم الموعد والمقابلة. وللتأكيد هذا بحكم أنه تطرح الشكوك في بعض الملفات، سوف نجد بأن شخص مقدم له ويريد يعني الزواج فقط لأجل المصلحة، أو خطيبته قدمت له وهذه الخطوبة فقط لأجل المصلحة. لهذا ضابط الهجرة يوم الموعد والمقابلة يحقق ويدقق في العلاقة، فإن وجد بأن العلاقة والحمد لله بخير، تمر الأمور بخير وسلام، ليس هناك من مشكل. وبالطبع كل من هو مقدم له سواء عن فيزا زواج أو فيزا خطوبة هناك أسئلة تطرح لازم الإجابة عليها بصدق. أنواع فيزا لم شمل الأزواج هي مختلفة ومحسوبة، من ضمنها فيزا زواج وفيزا خطوبة، وهناك فرق بينهم في المدة المنتظرة وفي المراحل التي تأخذها كل فئة من هذه الفيز. وكذلك كل فئة من هذه الأنواع لها قوانين مهمة تحكم وتؤكد على وجوب أن تتوفر شروط ومؤهلات في الزوج أو الخطيب. بالطبع إذا أراد أن يقدم على معاملة داخل الولايات المتحدة، فإن توفرت جميع الشروط والمؤهلات مكتملة في هذا الشخص الذي هو مقدم لزوجته أو لخطيبته، ممكن عندها التقديم سواء على فيزا زواج أو عن طريق فيزا خطوبة، سواء يعني لدينا الجرين كارد، أي أن المهاجر لديه الجرين كارد، أو مثلا لديه الجنسية الأمريكية. أتمنى أن تكون هذه النقاط واضحة. ولا ننسى للتأكيد بأنه الذي لديه جرين كارد يحق له ويخول له قانون الهجرة أن يقوم بمعاملة لم شمل الزوجة عن طريق فيزا زواج محددة. أما صاحب الجنسية الأمريكية فممكن له أن يقوم بالتقديم عن طريق لم شمل، سواء فيزا زواج أو فيزا خطوبة، ليس بالمشكل ولا يمنع. هذا هو الفارق ما بين
المهاجر الذي لديه الجرين كارد يقدم على فيزا زواج، ولا يخول له قانون الهجرة الأمريكي العمل على تقديم معاملات فيزا خطوبة. أما الجنسية الأمريكية مميزاتها في شكل تفوق الجرين كارد في التقديم على معاملات، سواء تقديم على فيزا زواج أو فيزا خطوبة. كما وضحنا لكم ليس بالمشكل. هذه هي المميزات التي تفرق بين الجنسية الأمريكية والجرين كارد. الجرين كارد ممكن للمهاجر أن يقدم فقط على فيزا زواج، ولا يخول له قانون الهجرة أن يقوم بالتقديم عن طريق فيزا خطوبة. وكذلك نؤكد بالنسبة لتقديم هذه المعاملات سواء زواج أو خطوبة نقدمه داخل الولايات المتحدة الأمريكية. سواء يعني هذا المهاجر الذي هو مقيم بالولايات المتحدة إذا أراد أن يقدم الملف لوحده لدى دوائر الهجرة، هذا ليس بالمشكل ولا يمنع، ممكن أن يقدم طلبه لدى دوائر الهجرة. أما في حالة أنه ليس لديه معرفة أو دراية أو أنه ليس لديه الوقت لتقديم الطلب، ممكن أن يقدم عن طريق محامي هجرة داخل الولايات المتحدة، هذا لا يمنع. وبالطبع محامي الهجرة سوف يشتغل على الملف لكي تتم الأمور بخير وسلام، ولكم واسع النظر في هذه المسألة. هناك تساؤل كذلك يطرح عن ضمان الحصول على فيزا زواج أو خطوبة. إذا بالنسبة للحصول على فيزا زواج أو خطوبة هي مضمونة في حالة أننا وجدنا الملف هو مكتمل، والمهاجر الذي قدم أو هذا الأجنبي الذي قدم تتوفر فيه الشروط مكتملة والمؤهلات مكتملة، سواء الزوج مقدم لزوجته أو الخطيب مقدم لخطيبته، أو العكس، الزوجة مقدمة لزوجها أو الخطيبة مقدمة لخطيبها. إذا في حالة أنه كل شيء على ما يرام، والعلاقة ما بين الخطيب وخطيبته والزوج وزوجته علاقة وطيدة صادقة، والمؤهلات والشروط متوفرة مكتملة، فإن شاء الله الفيزا هي مضمونة، وممكن للزوجة أو الخطيبة الحصول على الفيزا في أحسن الظروف والأحوال. أما في حالة أن هناك مشكل يعني في الملف واتضح بأنه العلاقة فيها تطرح فيها شكوك، أي أنها علاقة فقط للمصلحة ولا توجد يعني مؤهلات وشروط متوفرة في المهاجر الذي قدم الملف، فممكن رفض الفيزا. وأغلبية فيزا خطوبة أو زواج نؤكد عليها ونسطر عليها يتحصل أصحابها عليها للتأكيد، لكي لا تقلقوا ولكي تكونوا إن شاء الله على بينة من أمركم يوم الموعد والمقابلة. وبالطبع عدم الحصول على فيزا خطوبة أو زواج هنا نؤكد إلا في حالات استثنائية ذكرناها لكم قبل قليل، شك في العلاقة بأنها علاقة مصلحة. وكذلك مشكل آخر اتضح يوم الموعد والمقابلة في الشخص المراد لم شمله إلى الولايات المتحدة، أو أن هناك كذب أو تدليس في الملف، هذا ممكن أنه ترفض به التأشيرة. إذن هناك حالات استثنائية فقط ذكرناها لكم. وهناك نقاط مهمة يطرح فيها التساؤل، إن شاء الله سوف أتطرق لها يعني عبر القناة في برامج مهمة أوضح لكم كيفية الحصول على الفيزا بنجاح. وهنا نؤكد على لم شمل الأزواج بدون يعني قلق، بدون عراقيل. وأتمنى أن تكونوا في الموعد. وكذلك سوف نوضح لكم يعني الفئات الأخرى من فيزا هجرة عن طريق لم شمل العائلي، سواء لم شمل الأبناء وكذلك لم شمل الوالدين ولم شمل الإخوة. وللخلاصة، هذا النوع من فيزا خطوبة وفيزا زواج تعطى لها دائما الأولوية كدراسة ومعالجة للملفات بالولايات المتحدة الأمريكية في أوقات ليست يعني بالطويلة. وأغلبية المقدمين على هذه الأنواع من الفيز، سواء فيزا خطوبة وفيزا زواج،
إلى أمريكا يتحصلون على الفيزا بنجاح. ونؤكد لا داعي للقلق. كل من هو مقدم على فيزا زواج أو فيزا خطوبة إن شاء الله خير، لا داعي للقلق، لأن هذه الأنواع من فيزا خطوبة وفيزا زواج تمنح لها يعني التأشيرات بشكل كبير على مستوى يعني القارات. إذا لا داعي للقلق إخواني وأخواتي. وأتمنى إن شاء الله في حالة أنه لديكم تساؤل يتعلق ببرنامج اليوم أو أي برنامج في القناة، فلا بأس أن تقوموا بوضع تعاليق، وإن شاء الله سوف تجدوا الإجابة عبر البرنامج المعروف في القناة، برنامج أسئلة وأجوبة، لأنني لا أستثني منكم أحدا. وأتمنى من الإخوة والأخوات الذين لا زالوا لم يشتركوا في القناة، أدعوكم للاشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس ليصل إليكم كل جديد. ولا تنسوا أن تدعمونا دائما بلايك لكي نصل إلى أكبر نسبة من المشاهدة. وأود أن أشكر جزيل الشكر كل الإخوة والأخوات الذين يقومون بوضع تعاليق محترمة بالقناة. مرحبا بكم جميعا بأسمائكم. وبالنسبة للقناة محتواها كامل وشامل عن الهجرة والمهاجر إلى الولايات المتحدة الأمريكية بشكل عام وكتعريف. وأشكركم جزيل الشكر على احترامكم ووفائكم وصدقكم معي في القناة، متمنيا أن أكون دائما عند حسن ظنكم جميعا. وإلى لقاء قريب بإذن الله، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.